من جانب آخر، أعلن المتحدث باسم الرئاسة الأوكرانية أن السويد تبنت استراتيجية تقدم بموجبها 500 مليون يورو إلى أوكرانيا لإصلاح البنية التحتية التي تضررت من جراء النزاع. وأفادت الرئاسة بأن بالإضافة إلى الدعم العسكري تعتزم السويد نقل مضخات مياه الشرب إلى أوكرانيا للمناطق المتضررة من تدمير سد كاخوفكا. ومن ناحيته، أعلن رئيس الوزراء السويدي أليف كريستورسن أن بلاده قدمت 2.2 مليار يورو كمساعدات ثنائية إلى كييف منذ بداية الصراع العسكري.